السلام عليكم. تفضل. بدي وصلة شحن عادية. تفضل. تفضل. كم سعرها هاي؟ دينار. أصلية مقفولة بس. مقفولة. تمام، تفضل. أهلا وسهلا. حيا الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. هلا، تفضل أخوي. والله امبارح وصلة الشحن يلي أخذتها من عندك كتير كويسة. أهلا وسهلا. واليوم اجيت لعندك بدي سماعات. حياك الله. سماعات يكونوا مثل الوصلة أصليات. موجود في بدينار، بدينار ونص، بدينارين. فرجيني تبع الدينار. في منه، تفضل شوف. مبينة نوعية أصلية والله. كويسة. تمام، بنجربها وبنصير زبون عندك. أهلا إذا وسهلا. طلعت كويسة. حياك الله، شرف. بدك دينار مني هلا؟ تفضل. أهلا وسهلا، الله يعوضك. يعطيك العافية. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك يا أبو بكر؟ هلا يا حيا الله. بدنا شاحن أصلي. شكرا، موجود. Type C ولا عادي؟ Type C. موجود شاحن كامل؟ كامل. تفضل، هذا شاحن 18 واط. 18 واط. شحن كامل. شو سعره هذا أخوي؟ هذا تقول 3000. 3 ليرات. مقفول؟ مقفول طبعا. تمام. والله يا أخوي ماني شايل مصاري. المسا بعطيك. ما مزبوط والله، ما في دين. المسا أنا زبون عندك والله، غير أجيب لك إياه. بقول لك والله غير أجيبه اليوم، يعني اليوم المسا والله غير أجيبه، والله العظيم غير أجيبه اليوم المسا. ما في. خلص وكل الله تكرم، المسا المسا. تفضل، أهلا وسهلا. حبيبنا، ونحن زباين عندك. أهلا وسهلا، طول عمرك زبون. السلام عليكم. السلام ورحمة الله، يا حيا الله. 3 hours later. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. شلونك يا أبو بكر؟ الله يحيي الله. تأخرنا عليك شيء بالدينار؟ لا ولا يهمك، تكرم. أنا بوعد وبوفي. أهلا وسهلا. يعني خلص، وأنا ما بحلف، بس أنت ما صدقتني يعني. وهي 3 ليرات معلم. أهلا وسهلا. الشاحن. الله يعوض عليك. لا تواخذنا إذا تأخرنا عليك. أهلا وسهلا، ما في مشكلة. يعطيك العافية. يا حيا الله، شرف. إيه، على كل الزباين مثلي شافوا طوفي، ما كان حالنا بحال. زبون كويس. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كيفك أبو بكر؟ يا حيا الله. بدنا كفوف ببجي معلم. تفضل. على راسي حبيب. شو سعره؟ تفضل. أهلا وسهلا. يعطيك العافية. يا حيا الله. 1 hour later. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. أبو بكر. يا حيا الله، تفضل. أخذت من عندك من نص ساعة كفوف للببجي. نعم. وطلعوا ظابطين، بس بدي سماعة محيطية تبع يوتيوبرية. عندي سماعة كويسة من للببجي، بتعرف أنت. محيطية ممتازة، إذا مو محيطية بترجع. يا عيني حلو. سعرها 14 دينار. تمام، مش غالية، منيح السعر وكل شيء أمور تمام. بس هاي معلم ما معي مصاري. ايوه، ليه؟ لبعد المغرب، وانت ما في مشكلة. انت بتعرف يعني ديناتي شلون. ما في مشكلة، وفر. حبيبنا ضلك يستخدمنا. اهلا وسهلا، بعد المغرب؟ بعد المغرب ان شاء الله. يلا. أهلا وسهلا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. إيه، معقول راح يخورفنا مثل ما خرفونا وضحكوا علينا الزباين؟ لا لا، ما بيسويها الزلمة، حلف بالله انه يجيب، ما بيسويها. بلكي خورفنا، لا ما بيسويها، لا حول ولا قوة إلا بالله. ايه والله وضحكت عليك يا ابو بكر. طريقة جديدة للنصب، اشتري من عنده بالكاش كاش، بعدين نتدين، بعدين نسده نفس النهار، نسوي حالنا شهمين، بعدين بنضحك عليه بشي غالي مثل السماعة. يا عيني، قال انا العب ببجي على سماعة؟ لا بستفيد، حقق 14 ليرة، بروح هلا ببيعها ب10 ليرات الكاد، دغري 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 بتنباع معي، هيك احسن لي. بكرة بنعمل هاي الطريقة على شي محل تاني. هذا الشغل يا عمي، هذا الشغل.